مسلمين مش مسلمين، كل دين ليه ضوابطه وأسسه، إنما مسلمين على كيفهم دي اللي أكيد أنت ما تعرفش عنها حاجة. هكلمك هنا عن الدروز. وراء كل حاجة بتحصل مجموعة حاجات. أنا مريم رجب في ما وراء الحاجات. في القرن ال12 وقت الخلافة الفاطمية، وتحديدا في عصر الحاكم بأمر الله، الراجل ده فيه شوية حكايات غريبة عنه هبقى أحكي لك عنها. المهم، جه في يوم واحد من أتباعه في البلاط الحاكم بتاعه قال يا أخوانا عايزين تعرفوا الصورة البشرية لربنا، وقام مشاور على الحاكم بأمر الله وعمل مذهب جديد. الراجل ده كان اسمه نشتكين الدرزي، وما اكتفاش ده كمان بدأ يحط أفكار جديدة داخل المذهب الجديد ده اللي طبعا كان مؤيده فيه الحاكم بأمر الله نفسه، الراجل اللي غريب جدا. ومن هنا بدأ ينتشر المذهب الجديد ده في مصر وسوريا وفلسطين، وأتباعه كتروا جدا. المذهب اللي بيعتبر انه منشق من المذهب الاسماعيلي الشيعي وما خرجش كتير قوي عنه. وكمان في غرابة المعتقدات اللي جواه، المذهب ده الوصول لمعلومة واحدة عن تعليمه امر يكاد يكون مستحيل، لان محدش متاح ليه ابدا الفهم او انه يقول اي حاجة بخصوص المذهب ده. حتى التعليم بتاعة المذهب ده مش بيعلموها لأي حد إلا بعد بلوغ سن 40، والدين مش في متناول الجميع دراسته أو حتى الاطلاع على كتب. السايس ده أعلى مرتبة في المذهب الدرزي، شخص يعتبر زي الشيخ كده اللي مطلع على كل التعليم. الاختلافات كمان اللي خلت العلماء يصنفوا الدروز على أنهم مش مسلمين هو تفسير المصحف نفسه. التفسير بتاع المصحف مختلف تماما عن اللي انت تعرفه. المحرمات كمان داخل المذهب ده مختلفة عن المحرمات عند المسلمين. فمثلا أكل الجرجير والملوخية حرام، لأن الحاكم بأمر الله في عهده ما كانش مسموح أكل الملوخية، وبالتالي بالنسبة لعامة الشعب بقت حرام. أما الصلاة الفرض الأساسي على المسلمين بالنسبة للدروز مختلفة تماما، لأن الصلاة هناك ملهاش لا مواعيد ولا وقت ولا مكان، والصلاة اسمها خلوة. ممنوع تماما أي درزي يتجوز أي ست حتى لو كانت مسلمة، إنما الشرط إنها تكون درزية. كمان هناك الطلاق معناه إن الأزواج اللي انفصلوا حرام يرجعوا لبعض، وطبعا ده مختلف تماما في الدين الإسلامي. باختفاء الحاكم بأمر الله، الدروز رفضوا الاعتراف بإنه اختفى أو اتقتل لحد وقتنا هذا، ومقتنعين إنه مختفي لوقت معين وبعدين هيخرج مرة تانية. الاختلافات دي وتصنيف الدروز على إنهم مش مسلمين أو خوارج خلت أماكن معاشتهم بتكون منعزلة تماما، وفي أغلب الأحيان بتكون في الجبال. كمان المفارقة هنا إن الدروز في فلسطين ما كانوش عدد قليل أثناء فترة الحكم العثماني، ولكنهم كانوا بيتعرضوا للاضطهاد الشديد من حكام الدولة العثمانية. ووقت حرب 48 بتقول بعض المصادر إنهم عملوا اتفاق مع الجماعة التانيين إنهم هيكون ليهم بعض الامتيازات مقابل هيتجندوا إجباري في جيش اللي ما يتسموش. يعني هتلاقي مسلمين دروز داخل جيش اللي ما يتسموش عادي جدا، وبيضرب في مسلم تاني في فلسطين. عايزة أقولك إن المعلومات دي كان من الصعب جدا الوصول ليها، لأن زي ما قلتلك هم متكتمين جدا على كل ما يخص الطائفة. قول لي أنت لو كنت تعرف عنهم معلومات تانية في الكومنتات ولا لا، وهل دي أول مرة تسمع عن الطائفة دي؟ وما تنساش لو كنت على الفيسبوك تشاركني رأيك وتتأكد انك عامل لايك وشير، ولو كنت على اليوتيوب اتأكد انك عامل اشتراك في القناة. أنا مريم رجب كنت معاكم في ما وراء الحاجات.